الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الصحة مليح. وبغيت نقول لكم هنايا في مدينة الناظور هاد الكلاب اش كيديروا هنايا في الشوارع؟ بزاف ديال الكلاب هنايا في الناظور، ديروا لهم شي جمعية هزوهم. راه الشارع عامر الكلاب، شي طالع شي هابط. وكلوهم بعد وكلوهم، ديروا لهم شي جمعية ديال الكلاب، شي جمعية ديال الكلاب باش ياكلوا ويشربوا، فهمتي ولا؟ انا ما فهمت حاجة الوحيدة اللي ما فهمتش هنايا، طالعين هابطين طالعين هابطين وكيجريو على المشاش، تيبغي ياكلوا المشاش في الشوارع. المشاش رجعوهم بحال قنيه كيجريو عليهم. هادشي صعيب، حتى هذيك المشاش الله يحسن العون راه كيخافوا على راسهم، كيهربوا للشجر، كينقزوا بالحيط، خايفوا على راسو ياكلوه الكلب. والكلب مسعور، الكلب الذي مسعور ويأكل الكلب ويأكل القط، وقط والذي خايف على راسه. انا كنقول لكم الاخوان، ايوا حتى مشاش مساكين كيخافوا على راسهم. ايوا المهم هاد الكلاب شحال واسعين هنايا عندنا. الاشخاص اللي راهم يوكلوا الحيوان.